السلام عليكم ورحمة الله البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بألف خير وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم واحد البوراك تركيين اللي كيجيو زوينين. صراحة تقدر ديرهم في العشاء، في الغداء، في اي وقت. صراحة تيجيو رائعين، من في الكوتي كيجيو زوينين. المهم هنايا غادي نحتاجو، باش ما نطولش عليكم، غنحتاجو هنايا اوراق الفيلو. فوالا. غنحتاجو واحد 200 غرام ديال الكفته، واحد جزره هكا مبشوره يعني محكوكه، ونص هكا قرعه حتى هي محكوكه مبشوره هكايا. وعندي هنايا بصله متوسطه هكا قطعه مربعات صغيره، غنديرها تشحر هنايا مع شويه الزيت العاديه. وغنحتاجو كذلك، عندي هنايا لا كريم فريش هنايا ليجير اللي كتكون خفيفه، ولا الجبن ولا اي جبن بغيتو ديرو. وهنايا عندي الجبن محكوك مبشور هكا، ايدام ولا المصدم اللي بغيتو، ولا ايمونطال. وهنا غنحتاجو واحد نص كاس ديال الحليب مع صفر ديال البيضه، هذا غنحتاجوه من بعد غادي نوريه لكم. فدابا غادي نبداو. غادي نبدا هنايا، غادي نشحر هاد البصيله حتى تنزل، وغنزيد عليها من بعد الجزر والقرعه الكورجيت حتى هما حتى ينزلوا مزيان. وحاد في الاخر غنزيدوا الكفته وغادي نعطروها غير بالملحه والابزار وشويه سكينجبير وشويه ديال الخرقوم البلدي، صافي لا غير. فانا كيف ما كتشوفوا غنبدا نحرك هذوك البصيله هكا حتى كطيح من حتى كتنزل مزيان. غنزيدوا عليها هنايا شويه الملحه غير باش كتساعدها باش كتنزل داغي، ما كتشد الوقت، ما كتشدش من بعد الوقت في الطياب. صراحه هاد الوصفه كتجي زوينه هكايا مع بعض، تقدروا ديروهم حتى في اوراق البسطيله ولا في العجينه اللي كتكون غير هكا ديال العجينه، يعني الوصفه ديال العجينه غنديرها معكم شي نهار، اللي كتجي غير هكا على حسب المعجنات، كتخدم غير بالدقيق والماء صافي. وصفه بيضه صراحه كتجي زوينه. حتى السقوه اللي كندير من بعد كتجي بحال الا دايره، كتجي فويتي بزاف وشويه مويلوز من الداخل ورطبان من الداخل، كيجيو زوينين، ما كيجيوش مقربشين بزاف من الداخل، كتجي زوينه. صافي دابا هنا كيف ما شفتوا ها هي ديك البصيله اللي كتاخذ داك اللوين. غادي نزيدو عليها دابا هاد الجزره اللي عندنا هنا محكوكه، وفي نفس الوقت هذيك القريعه. صافي غنتسناو حتى هما حتى يطيبوا، يعني غير نزلوها هكا كيما مزيان، وغادي نزيدو من بعد الكفته ولا غنعطروها. هنايا كيف ما شفتوا معايا راني زدت الكفته، دابا غادي نبدا نعطرها. هنا غندير الملحه، يعني بقياس ديال الملحه اللي غتملح كلشي. ما نساوش داك الفرماج حتى هو اللي مالح. ملحه. دابا غادي نزيدو هكا الابزار حتى هو القياس اللي غادي يبنن، يعني خاص شويه البزار يكون بكثره حيت غير هو اللي كاين باش نبنيو به. وهنا كاضافه انا زدت هنايا لي زير دو بروفونس، يعني اعشاب منسمه شويه، حيت هاد الوصفه ما كتبغيش دير فيها لا قزبر لا معدنوس. انا قلت نزيد شويه هاد الاعشاب منسمه كتجي زوينه مع لا كريم فريش. وغادي نزيد شويه ديال الخرقوم البلدي وسكينجبير، وغنبقى نحرك هكا حتى كطيب الكفته، وغادي نتلاقاو باش نزيد عليها لا كريم فريش. باش شفتوا هنايا هذه الكفته صافي طابت. دابا غنزيدوا واحد 2 معالق ديال لا كريم فريش ولا الجبن كريمي كيف ما قلت، يعني نتوما لكم اختيار ولا متوفر عندكم في البيت.
صافي دابا غادي نطفيو عليها وغنتسنى حتى تبرد وغنزيد عليها الفرماج محكوك وعاد غنوريكم من بعد الطريقه ديال اللوي ديال البوراك. كيف ما شفتوا هنايا، المهم كيف ما قلت لكم هنايا حتى بردات الحشوه وزدت ليها الفرماج. ديجا راني بديت هنا عندي مول اللي هو دهنته بالزيت وبديت الدوره الاولى، وانا غنكمل معكم باش نوريكم المراحل كامله. هنا في الجنب غادي نديرو هكايا شويه ديال الحشوه، غير شويه ما نكتروش. فوالا وسنبداو هكا نلويو الروليو. هنا غنجيب لكم هنا باش تشوفوا مزيان. هنا غنطبقوا نكملوا الدوره هذه، تنحاولوا نخشيوها هنا في هاد شويه اللي خاوي. هي اصلا في الفراره كتجمع كتبقاش باينه. صافي تنبقاو نكملوا بحال هكايا حتى نكملوا الداره كامله ديال الطاوه. المهم غنبقاو بحال هكايا. صافي غنلويو وغادي نكملوا الدوره ديال المحنشه ديالنا. علاش درتها هكا؟ علاش كنمحنشه؟ حيت من بعد ملي كتقطع كيجيو ديك الدواور زوينين هكا في الطرف ديال المغسول اللي كتاخدو، كيجيو فيه الدواور من الداخل زوين ديال الكفته. غنكمل بحال هكايا ومن بعد غادي نوريكم كيفاش غندير ليها. فهنا غادي نبدا نفلح هكا بحال الا غنقطع مغسول. هذه كامله تفلح، غير غنفلحوها ما غنعطوش بالموس حتى لتحت. اش كنفلحوها دابا باش هذاك الحليب مع البيض اللي غندير يدخل فيها حتى في الجناب. هو هذا الحليب مع البيض من بعد تيلاقيها كتجي بحال الانطاخت. كما كتشوفوا الصفر ديال البيض خلطتها مع نص كاس ديال الحليب صافي وتنخويو عليه بحال هكايا. صافي دابا غادي ندخلوها الفران على نار متوسطه حتى كتبان لكم تحمرات مزيان ومن بعد تخرجوها. هي كيف ما شفتوا معايا يلا خرجتها من الفران كيفاش كتجي محمره. فوالا كيف ما كتشوفوا هنايا كتجي محمره راه مقرمشه ومبطو راها رطبه، راه مويلوز من الداخل مع داك البيض والحليب تيخليها من الداخل رطبه. غادي نقطع لكم واحد الطرف باش تشوفوا كيفاش جات. فوالا هنايا قطعت لكم هكا باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. فوالا هذه هي الوصفه ديالي ليكم اليوم، كنتمنى تنال اعجابكم. وما تنساونيش من لي زابوني ديالكم فضلا وليس امرا. الناس اللي مازال ما تابوناوش تابوناو لاشين ديالي، كنتمنى تنال اعجابكم هذه الوصفه. وما تنساونيش كذلك من لي لايك ومن التعليقات ديالكم. الصحه والراحه والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله. السلام عليكم.